السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي. ها انتم نشارك معكم اول مرحلة يعني في السدادر ديال الورده. هادو هما اللي مشهورين في المغرب ومشهورين بالفخامه، مخدومين بالليد، فيهم النقش ديال الليد وكل شيء بالليد، ما دخلش فيهم كاع الماكينة نهائيا. حتى هادو مخدومين كل شيء بالليد، يعني شي حاجة بلديه، شي حاجة الخدمة ديال الصح. هما هادو الاخوان. انا اول مرحلة رانا حكيناهم مزيان وريقناهم. من ناحية ديال التكاكي كما كتشوفوهم هنا فيهم la prée حمراء، هادو كنا حكيناهم ودرنا لهم الزيت، خليناهم واحد الزيت وال siccatif، وخليناهم واحد كسميتو سيمانه هكذا يشدوا راسهم مزيان. سرجيتهم بالماصيه، درت لهم ال mastic، بلعت لهم هذوك les joints كامل، دوك الديفويات، ايوا ودرت لهم عاوتاني كسميتو وحكيناهم مزيان. ان شاء الله درك غادي نولي نسرجيهم عاوتانيك. ها هم الاخرين راني سرجيتهم، ها هما هادو غادي يمشيو بلون وهادوك غادي يمشيو بلون. ها انتم راني نسرجيهم دروك، راني ندير لهم شي la serge واعرة. وكاينه واحد التقنية انك بين كتبدل اللون في la serge راه عادي، فهمتوا الاخوان؟ هاد اللوان كاين الحمراء، الباج، تخلط البيضة مع الباج، هذاك الشيء على حسابك اللي بغيتي. هو ضروري انك تدخل فيها البيضة باش يكون عندك rapide. المهم ان شاء الله الاخوان انا غادي نعطيلهم la serge ونسرجيهم مزيان ان شاء الله. المهم هكذا كيكونوا كنصفوهم، شوف دوك الديفوات هنا كنحكوهم مزيان، فهمتوا؟ كيتحكوا مزيان وكنعطي واحد الطبقة مزيانه، واحد la serge مزيان باش نمشي لل couche الاول الاخوان. هذا درك غادي تمشي لل couche الاول وغادي يبقى لي عاوتاني كنفيريفيهم ونمشي لل couche الثاني ومن موراها ندخلوا للصباغه. ودائما كنصور لكم باش الناس اللي ما مطلعاش على الفيديوهات اللي كان قبل، دائما كنجدد معكم، ويقدر شي نقطة يعني جوج كلمات يغير لك بزاف ديال الحوايج الاخوان. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.